كاميرون وغانا. الكاميرون وغانا مباراة بتدي جرس انذار للفرق اللي في البطولة كلها. فرقتين قوة بدنية عالية جدا، معدل جري عالي جدا، التحامات قوية جدا، مهارات فردية عالية جدا، فرص ضايعة بالجملة من الفرقتين. بالرغم من يعني سيبك من نسبة الاستحواذ مش كبيرة، يعني لما تقول ان غانا كان معاها الكرة اكتر او الكاميرون معاها الكرة اكتر، لكن النسبة هتلاقي ايه 41 9 هم كانوا ند لبعض يا كابتن. الاثنين كانوا قريبين جدا من بعض، لكن هاتوا لنا نسبة الاستحواذ بتاعت غانا والكاميرون. لكن اللي يخوفك اهي 58 42. الكاميرون 58 غانا 42. الكاميرون كانت بتستحوذ. لكن على الشاشة تعال اتفرج على غانا. انت تطلب اي حاجة هتلاقيها طلعت على الشاشة. اتفرج على غانا بقى في اخر ربع ساعة. كان ممكن تخلص الجيم. غانا عمل الجيم واحدة في العارضة وانفراد وكرة يعني ال1 2 اتعمل جوه في خط ظهر فريق الكاميرون. الولد حطها في ايد الجول، لو حطها في اي حته ثانيه في الجول. انا شايف ان كانت احسن مباراه كابتن، يعني كانت مباراه في الحقيقه مباراة حلوة. يعني هنا كان ناقصها هدف بس. تدينا ان احنا لابد ان احنا ناخد بالنا، والموضوع يعني مش سهل. احنا كمصر لازم ناخد بالنا، لان الريتم ده كمان احنا ما شفناهوش في مباراتين مصر. صح. احنا شفنا مصر بتلعب بريتم بطيء شويه، انما دول بيلعبوا بريتم في منتهى السرعه. ماتش الجزائر والسنغال ريتم سريع جدا. ماتش المغرب ريتم سريع جدا. يعني المباريات فيها ريتم سريع، لو الناس دي قابلتنا بنفس الريتم على الريتم بتاعنا هتبقى مشكله.